جربتي التفاح المبشور قبل كده؟ مش هقول لك ضاع عمرك ولا اقول لك اتندمتي على الوصفه دي انك ما عملتيهاش قبل كده، بس كل اللي اقدر اقوله لك ان بعد ما تجربي الوصفه دي انها هتكون ادمان بالنسبه لك وهتعمليها على طول. طعمها حلو جدا جدا والنتيجه بجد هتبهرك. نبدا كده في وصفتنا على طول ونشوف هنعملها ازاي، بس يا ريت لو تشيروا الوصفه لكل اصحابك اكون شاكره ليكي جدا جدا، واتمنى تحطوا لايك للفيديو ده. اول حاجه هنبدا نعملها مع بعض، انا معايا كده 7 حبات من التفاح، هبدا اقشرهم بالشكل ده. وبعد ما نقشر التفاح معانا هنضفه كويس جدا طبعا الاول، وطبعا التفاح ده انا غسلاه. هبدا دلوقتي ابشره معاكم على المبشره العاديه المتاحه في كل بيت، واوريكي دلوقتي شكل البشره هيكون عامل ازاي. دي الكميه اللي انا هحتاجها، مش هحتاج اكتر من كده. هبشر الكميه كلها بنفس الطريقه اللي انت شايفاها معايا دي كده الكميه كلها معايا. هبدا احطها في طاسه او في صينيه او حله، اي حاجه متاحه عندك، عشان ده طبعا احنا هنسويه على النار الاول. هنحط كده بشر التفاح معانا وهنشوف ايه الاضافات اللي احنا هنحطها عليه واللي هتفرق جدا فعلا في الطعم. اول حاجه احط كده عليه عصير ليمونه كامله، عصير ليمونه كبيره او معلقتين كبار من الليمون. ودلوقتي هنبدا نضيف عليه معلقتين كبار من السكر، وكميه السكر دي ترجع ليكي على حسب ما انت عايزه. يعني ممكن هو على النار تدوقي، لو انت عايزه سكر زياده زودي. انا عن نفسي احتجت معلقتين سكر تاني فزودت على حسب بقى حلاوه التفاح معاكي. ضفت كده معلقتين كبار من السكر، ودلوقتي كده هحط معايا نص معلقه صغيره من القرفه، بتدي طعم حلو جدا طبعا مع التفاح. هنرفعهم دلوقتي معانا على النار ونبدا نسويهم. هياخدوا على النار مده ما تقلش عن 10 دقائق. لازم طبعا كل الميه اللي فيه تتبخر تماما. هتشوفوا دلوقتي شكله معايا يكون عامل ازاي، والكميه زي ما انتم شايفين كده ماليه كده معانا الطاسه، هتقل معانا خالص. دلوقتي زي ما قلت لكم انا احتجت تاني معلقتين من السكر، طبعا زي ما قلت لك هتدوقوا كده هو معاكي على النار. زودت كده معلقتين من السكر، وكده السكر كان بالنسبه لي مظبوط جدا. وببدا اقلب زي ما شايفين كده في نسبه كده من الميه لازم تتبخر معايا خالص. هوريكي دلوقتي الشكل النهائي يكون عامل ازاي. كده التفاح في المرحله دي كان استوى معايا تمام، طبعا بتدوقي كده طعمه معاكي، وفي نفس الوقت الميه اتبخرت منه تماما، وده اللي انا عايزاه، ان ما يكونش فيه اي نسبه ميه نهائي. لازم في الوصفه ما يكونش فيه نسبه ميه خالص. فكده هو جاهز معايا تمام. هوريكم دلوقتي شكله بيكون عامل ازاي. ده كده شكله في المعلقه اهو، كده ما شاء الله حلو جدا. هنبدا دلوقتي نجهز صاج فرن او اي صينيه مستطيله عندك على حسب المتاح عندك، مفيش مشكله خالص. دي صينيه الفرن عندي طبعا زي ما انتم شايفين كده معايا الصينيه، ولا دهنتها زبده ولا زيت ولا اي حاجه، زي ما هي كده. بنحط فيها ورق الزبده وبنبدا نحط كده فيها التفاح بالشكل ده. حطيت الكميه بتاعتي كلها وهبدا دلوقتي افردها معاكم في الصينيه. هتشوفوا كده هنفردها مع بعض ازاي. لازم نوزعها على الصينيه كلها. بدات اوزعها بالشكل ده، طبعا هي سخنه جدا زي ما انتم شايفين كده. بنبدا نوزعها لحد ما نملى كده بيها الصاج بتاعنا كله. طبعا لو عندك صاج المونيا مفيش مشكله، او صينيه مستطيله المتاح عندك، مش شرط خالص صاج الفرن. كده خلاص انا سويت الكميه كلها بالشكل اللي شايفينه معايا ده. نبدا نشتغل كده في المواد السائله. معايا دلوقتي العجان، وطبعا مش شرط عجان يا جماعه، يعني ممكن مضرب كهربائي وممكن خلاط، مفيش مشكله خالص. هنحط كده فيه 3 بيضات، وهبدا دلوقتي احط عليهم كوبايه من السكر. الكوبايه اللي انا مستخدماها النهارده معيارها 250 مللي بالنسبه للسوائل، و150 جرام بالنسبه للدقيق. يبقى حاطين 3 بيضات عليهم كوبايه من السكر. دلوقتي هنبدا بقى نخفق السكر مع البيض لحد ما لونه يفتحي معانا تماما. هوريكي طبعا شكله هيكون عامل ازاي. طبعا لو ما عندكيش عجان تقدري تشتغلي بالمضرب زي ما قلت لك الكهربائي، او بالخلاط، المهم ان يعمل معاكي رغوه ويعمل معاكي فوم عالي. شايفين شكل البيض معانا عامل ازاي؟ ما شاء الله كده حلو جدا. دي المرحله اللي انا عايزه اوصل ليها. كده هو تمام معايا. هبدا دلوقتي اضيف عليه كوبايه من الحليب. زي ما قلت لكم الكوبايه اللي مستخدماها معيارها 250 مللي بالنسبه للسوائل. ده كده شكل البيض معانا ما شاء الله، ده القوام المظبوط. لو انت ضربتيه في الخلاط مده ما تقلش عن 7 دقايق هتوصلي برده للمرحله دي. دلوقتي هنضيف كده معانا كوبايه من الحليب، والحليب هنا حليب دافي. ضفتها كده معايا، ودلوقتي هضيف كده معايا الدقيق. كميه الدقيق اللي هستخدمها معاكم النهارده هي كوبايتين من الدقيق. ضفت كده اول كوبايه وعليها كده معلقه من البيكنج باودر، ودي كده الكوبايه الثانيه. كده تمام. هبدا كده اخفقهم حوالي دقيقه مش اكتر من كده، بحيث اتاكد ان الدقيق اختفى معايا تماما. طبعا وصفتنا النهارده ولا فيها زبده ولا فيها زيت. اخر حاجه هضيفها معاكم هي الفانيليا. ما بحبش اضيفها من البدايه عشان نكهتها تبقى قويه معايا وتبقى حلوه قوي. طبعا لو مش متاح عندك الفانيليا السائله مفيش مشكله خالص، استخدمي البودر. استخدمي كيسين من البودر او معلقه صغيره من البودر. كده خلاص خليط الكيك معانا جاهز كده تمام جدا. كل اللي هنعمله دلوقتي احنا هنصبه كده معانا على التفاح اللي احنا حطيناه في الصاج بتاعنا. شايفين شكل القوام عامل ازاي؟ ما شاء الله حلو جدا جدا، ولونه فاتح معانا، والكيكه هتطلع معانا فاتحه وحلوه قوي قوي. كده خلاص بنبدا نوزع بقى الخليط كله كده معانا على التفاح بالشكل ده. طبعا زي ما انتم شايفين كده معايا خليط الكيك معانا هيكون رقيق، فما بياخدش معانا في النار اكتر من 10 دقايق. وتشوفي خليط الكيك لقيتيه استوى معاكي، بتفتحي الشوايه ياخد معانا لون، يبقى كده جاهز معانا تمام. هندخله على درجه حراره 180 في الرف الوسطاني. طبعا الفرن يكون مسخناه من قبل، واول ما يستوي معاكي زي ما قلت لك هتفتحي عليه الشوايه بتكون بالجمال ده.
كده ما شاء الله الكيكه معايا استوت معانا تمام كده، حلو جدا جدا. كل اللي هنعمله ان احنا هنخرجها كده من الصاج معانا زي ما انتم شايفين كده، ولا لزقت معانا في الصاج ولا اي حاجه. طبعا انا مجهزه ورق زبده بنفس المساحه دي، بحطها كده على وش الكيكه معانا او على وش السويسرول معانا، وهنبدا نقلبها دلوقتي مع بعض، بحيث ان احنا دي اللي هنلف بيها السويسرول معانا. قلبتها بالشكل ده، وهبدا اشيل كده ورق الزبده. شايفين ما شاء الله بيطلع معانا سهل جدا. عايزه اقول لكم بجد لو جربتوه بالطريقه دي طعمه فعلا تحفه، طعم التفاح مع الكيك حاجه كده خرافه بجد. خلاص كده شيلنا ورق الزبده كده معانا تمام. شايفين شكل التفاح معانا ما شاء الله حلو قوي، ونكهته حلوه جدا جدا ما شاء الله. كل اللي هعمله دلوقتي ان انا كده هشوف الاطراف معايا، لو لقيتيها معاكي ناشفه هتشيليها بالسكينه زي ما انا شلت كده معايا، لكن لو لقيتيها معاكي طريه خلاص انت مش محتاجه ان انت تشيلي الطرف معاكي. ده كده شكل الطرف معانا. الكيك ما شاء الله لونه فاتح وحلو جدا جدا كده. خلاص تمام. هنبدا دلوقتي نلفه على شكل رول. طبعا بتلفي بالراحه قوي عشان طبعا ما يتكسرش معاكي. هبدا الفه كده بالشكل اللي انتوا شايفينه معايا ده. طبعا زي ما انتم شايفين كده طريقه لفه سهله جدا، مش هتاخد معاك اي وقت خالص. بس طبعا بكون حريصه كده وانا بلفه، واضغط كده بالراحه بورق الزبده بحيث ان هو ما يتكسرش معايا. كده انا لفيته معايا. طبعا المفروض يدخل التلاجة على الاقل ساعتين، بس انا صراحه كنت مستعجله على الوصفه فانا قطعته معاكم على طول. لفيته كده مثلا سبته حوالي ربع ساعه، وبعد كده بدات اقطعه ياخد بس معايا الشكل الرول اللي انتوا شايفينه ده. ده كده شكله معانا ما شاء الله تحفه. كل اللي اعمله ان انا على الوش كده هرش سكر بودره. طبعا التزيين ده يرجع ليكي، ممكن تسيبيه على نفس الشكل ده، تحطي اي حاجه انت حباها، شوكولاته او نوتيلا، دي حاجه ترجع لك مفيش مشكله خالص. انا هنا كده زينت بالسكر البودره، دي ابسط حاجه ممكن تزيني بيها. وهنبدا دلوقتي نقطعه مع بعض. طبعا اول قطعه معانا ما بتكونش متساويه قوي، مفيش مشكله خالص، بتكون شكلها بالشكل ده. هقطعه معايا ما شاء الله بيرمي معانا كميه كبيره زي ما انتم شايفين كده. الرول معانا كبير جدا، حلو قوي قوي. هدوقه برده طبعا معاكم واوريكم شكل الكيك من جوه عامل ازاي. ما شاء الله حاجه كده تحفه والله، تستاهل بقكم بجد. ده كده شكل الكيكه معانا، شايفين شكلها عامل ازاي. الكيكه ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده معايا هشه جدا، لونها فاتح، وطعم التفاح معاها فرق جدا في الطعم. اتمنى فعلا تجربوا الكيكه بالطريقه دي، هتعجبكم جدا باذن الله. وصفه سهله وبسيطه، وزي ما شفتوا كده معايا ما خدتش وقت خالص. وزي ما قلت لكم في البدايه مش شرط عجان، انا استخدمت العجان لان هو متاح عندي دلوقتي، لكن قبل كده انا كنت بشتغل بالخلاط عادي جدا مفيش اي مشكله خالص. يعني مش شرط عجان خالص في الوصفه بتاعتنا. اتمنى فعلا تجربوا الوصفه وتقولوا رايكم في التعليقات، لان رايكم يهمني جدا جدا. طبعا وصفتنا النهارده تكون خلصت، اتمنى فعلا تكون عجبتكم. يا ريت طبعا لو عجبكم اتمنى يا جماعه فعلا بجد تشيروا الوصفه لكل اصحابكم عشان توصل لكل الناس. اكون شاكره لكم جدا جدا، واهم حاجه ما تنسوناش في اللايك. اشوفكم على خير ان شاء الله في وصفه جديده، ومع الف سلامه.